الله وبركاته زبائني الكرام، j'espère que vous allez bien، في صحة جيدة. وعدناكم باش نطلبوكم les ensembles تاعنا les couleurs جدد، les couleurs جدد مازالوا ما داروش طول، مازالوا ما خدموش مره. L'essentiel، la première des choses باش نفهمكم فيها مليح برك. صح، la première des choses هو نهضر لكم على الكتان. الكتان هذا parce que من الناس بزاف بوزاونا la question، ماهمش فاهمين شنو هي. هذا c'est le fibrant européen. Le fibrant européen هو شنو هي؟ اللي ما يحكمش العرق وما يريحش. C'est ça le fibrant européen، c'est connu، وعندكم جوجل تابيو باش تشوف. L'intérieur هذا كاين اللي مخدوم بالكريب وكاين اللي مخدوم بالمليفه. المليفه هي اللي يخدموا بها الجلابه المغاربة، les Marocains. ما تحركش تاع ال portable بزاف. اللي يخدموا بها الاخر هاي تبان Complet. صح، بدات تبان complet. Les couleurs، ها les couleurs راهم قدامكم. هذا c'est bleu nuit، bleu pétrole، خدمنا لكم في la moutarde. تبعني ترى كي نعاد بصح كي تعود انا بشوية برك ما تحركناش. خدمنا البال هذا بشوية. Fuchsia، couleur magnifique في ال jaune وال bleu. السلام ورحمة الله. في ال bleu. بلال. انا نديرو في live، انا نديرو في live، قول لها دقيقة برك. Vert في ال vert، rouge، هذه فوشيا في ال gris، جبنا ال gris هذه كان هكذا. Souris. السلام ورحمة الله. شوفي فوشيا عجبتك. هذه في l'orange، fuchsia. ماشي هذا. السلام عليكم ورحمة الله.